السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محتوى ميساء. اليوم جبت لكم فيديو جديد وهو انواع les jouets اللي او العاب اللي دير الطفل تاعك دير الحساسية واللي ما ديرش الحساسية. كان راح نوريكم اول لعبه. كاين هاللعبة هذه تاع اشكال مكعبات، كاين شحال من نوع. صراحة انا جبت لولدي هذه النوعية تاع الاشكال. كذلك كاين هاد النوعية هذه اللعبة كذلك دير اصوات الحيوانات، طفل يبكي، كذلك ذكره بالارقام. كاين من رقم 1 حتى رقم 9. كذلك كاين هاد اللعبة هذه شكل بقرة، هذه كتعلمه اصوات تاع الحيوانات، كل انواع الحيوانات يتعلمها. هذه انا يا ولدي يلعب بها بزاف وتعجبه، دير كل الاصوات تاع الحيوانات. كذلك كاين هذه النوعية شكل الميكرو، هذا الميكرو كذلك يعلم فيه l'alphabet بالفرنسي بالعربية والارقام، كذلك هو فيه ال jeu، يلعب ال jeu من الداخل. كذلك كاين هذه اللعبة كذلك شكل التليفون، هذه كذلك شابه بزاف تاني فيها تعلم الاصوات تاع الحيوانات. كذلك كاين هاد اللعبة تقدر تمديها للطفل تاعك راه عنده 6 اشهر. كاين هاد النوعية وكاين شكل واحد اخر. كاين هاد الشكل، شكل بقرة، هذه الثاني شابين. هاد les jouets هادو صغار يلعبوا بهم الاطفال وتمني تمديهم لهم هانيه. كذلك كاين هاد السيارة، شكل هاد السيارات تقدر تسميها الطفل تاعك من العام حتى العامين باش يقدر يلعب، ما نقولكش تقدر تسميها الطفل تاعك اقل. كاين نوعية كذلك راح نوريكم تاع اللي دير الحساسية، كاين النوعية تاع هاد الشكل الفيل، كل انواع نتاع الصوف ديال الحساسية الطفل تاعك، وكشغل ال bébé تاعك تحسي كشغل خايف منه. انا الطفل تاعي ما يلعبش بيهم، لا هذاك الشكل فيه ولا هاد فيه هاد البقرة. كما كتلاحظي هادو هما انواع اللي تقدري تمديهم الاطفال تاعك تاع الحساسية ونتاع اللي ما فيهمش الحساسية. نتمنى ان شاء الله يكون عجبك هاد الفيديو. نتمنى ان شاء الله ما تنسينيش بال like وال share والاشتراك في القناة. مع السلامة في فيديو جديد.